مين أوطى منك؟ مين أوطى منك؟ ولا حدا. حسين مش أوطى منك؟ شو بتساوي يا عبد الرحمن انت حسين قاعد؟ أوطى منك؟ هاي شو بتسووا قاعدين؟ قاعدين نكسر حطب. ليش بتسووا حطب؟ مشان صوبيا. شو بدكم تسووا بالصوبيا؟ بدنا مشان الشتوية. مشان تدفوا على الصوبيا؟ اه. مشان الشتوية؟ اه. يلا شيل حطب. في مازوت؟ لا. ما فيش مازوت ها؟ يلا شيلوا حطب.